لا حول ولا قوة الا بالله العظيم، لا حول ولا قوة الا بالله. مشاهدي قناة الشعب، قناة الشرطة، رجال مخفر مباشر العاجل مباشرة من قلب جماعة المصرف. 11 عناصر الدرك الملكي مستعملين، يعني كما قلنا les jumelles كلشي حاضر، يعني كلشي كيقلب عليه كيرتقبوا، يعني باش انهم كيلقاو الجثة ديال الدرك اللي قدروا نقولوا جاي تبحر هو وصحابو يوم امس هنا في شاطئ الصابلات مدينة جماعة المنصوريه. باقي لحد الان كيقلبوا على الجثة ديالو. مشاهدينا الكرام، باقي لحد الان عناصر الدرك الملكي كيقلبوا على الجثة ديال الدرك، يعني الزميل ديالهم اللي قدروا نقولوا انه جا يوم امس انه غير يتبحر. مشاهدينا الكرام، مع صحابو طلع ما هبطش. مشاهدينا الكرام، هبط يعني كيما قلنا يتبحر غرق، يعني مات. مشاهدينا متابعينا في اللحظات عناصر الدرك الملكي كيحاولوا انهم يعتقوا، يعني كما يجبدوا الجثة ديال الشخص ديالو. يعني انا لله وانا اليه راجعون، انا لله وانا اليه راجعون. كنتمنى لكم الدعاء مع الدعاء الله يخرج، يعني نتمنى باش ان الجثة ديالو تخرج. الام ديالو مسكينه ما صابراش، الام ديالو محروقة عليه، يعني كلشي يعني كما قلنا ما صابرش لهاد الوفاة. يعني كما قلنا الخبر نزل كالصاعقه على الناس يعني هاد عناصر الدرك الملكي مباشرة، يعني كما قلنا كلشي كيقلب في الحرج، يعني كلشي كيقلب على الجثة ديالو، كلشي كيتسنى انهم يعني كيتسناو انهم يلقاو الجثة ديال الدرك. يعني كما قلنا يعني شوفوا معايا كلشي كيقلب. مشاهدينا نشوف كلشي كيقلب، يعني كما شفتوا شوف دابا في اللحظات عناصر الدرك الملكي يعني غيتوجهوا المكان ديال الغرق اللي غرق فيه هذا الشاب هذا. استنفار كبير ديال عناصر الدرك، كلشي حاضر، كلشي واقف على قدم وساق باش انهم يقوموا بانتشال جثة الدركي. الله يصبر العائلة ديالو، لا حول ولا قوة الا بالله. كما كتسمعوا مشاهدينا الكرام، يعني في هاد اللحظات غادي يمشيو للمكان ديال الغرق، تماك فين غادي يقلبوا وغيشوفوا فين غرق. مشاهدينا غيشوفوا البلاصة، يعني غيقلبوا تما، غيديروا les jumelles باش انهم يزوميو اكثر باش يعرفوا البلاصة اللي غرق فيها هذا السيد هذا. يعني كما كتسمعوا مشاهدينا الكرام، استنفار كبير لعناصر الدرك الملكي مباشرة من قلب جماعة المنصوريه. لحظة ارتقاب، يعني فيما كيشكوا في شي بلاصة كيدخلوا لها، كيما كيشكوا في شي بلاصة راه كيدخلوا لها. بقاو معايا مشاهدينا الكرام، دابا غادي يمشيو، يعني غادي يدخلوا لهاد البلاصة هادي كما قلنا، غيطلعوا وسط الصخر باش انهم يعني الا لقاو الجثة ديالو. نتمناو باش تلقى اليوم، نتمناو باش ما تلقى لي باش تلقى اليوم. يعني انتم شوفوا معايا مشاهدينا ومتابعينا، وسط استنفار كبير لعناصر الدرك الملكي. ها اللي خايبة الاخوان، انتم دابا بلاصة مكتوبة فيها ممنوع السباحة، شاطئ غير محروس. ها انتم شاطئ غير محروس، الشباب لهم راي اخر. هنا انتم يعني في هاد اللحظات يعني عناصر الدرك البحري غادي يدخلوا، طلعوا الصخر. مشاهدينا الكرام، طلعوا الصخر انهم يقلبوا على الجثة. كما مشاهدينا الكرام، يعني في هاد اللحظات غيطلعوا يعني كما نقولوا الصخر باش انهم يلقاو الجثة. ابحاث لا تزال مستمرة، كلشي كيقلب في هاد اللحظات، كلشي كيقلب. يعني في هاد اللحظات يعني فين ما كتشوف شي بلاصة راه كيقلبوا فيها. دابا راه هنا فين غرق الدركي مشاهدينا الكرام، ديال البلاصة اللي غرق فيها. يعني الابحاث لا تزال مستمرة مشاهدينا الكرام. يعني كيف ما كتسمعوا شوف دابا هذه هي البلاصة اللي غرق فيها هنا. يعني راه الزوج ديالك داخل كتقلب العائلة كيرتقبوا، يعني عناصر الدرك الملكي يعني كما قلنا كيحاولوا انهم يلقاو، يعني كما قلنا على الاقل بان فيهم شي حاجة من بعيد. يعني لا حول ولا قوة الا بالله. كيف كتسمعوا شي تشوف مباشرة من قلب جماعة المنصوريه، دركي دخل غير يعوم. يعني مشاهدينا الكرام ما خرجش، مات في البلاصة. مشاهدينا الكرام، انا لله وانا اليه راجعون، انا لله وانا اليه راجعون. كنتمنى انكم تدعوا معاه بالرحمة والمغفرة، كنتمنى انكم تدعوا معاه بالرحمة والثواب. يعني كما قلنا مشاهدينا الكرام، في اللحظات عناصر الدرك الملكي بجماعة المنصوريه كيحاولوا انهم يقلبوا على الجثة. فاللي تخلي يعني كما قلنا مشاهدين ومتابعين اللي تخلي، كنتمنى منكم مشاهدين انكم تبارطاجيو هذا ال live هذا، الدعاء نكثروا من الدعاء. يعني كيف ما قلنا باش ان الام مسكينه يعني الله يحسن عوانها، مسكينه الام ما صابراش. الام يعني تخيلوا معايا مشاهدينا الكرام ان الام يعني كتشوف يعني يعني كتشوف ان ولدها مسكين داخل غير يعوم، دخل غير يتبحر ما خرجش. مشاهدينا الكرام مات في البلاصة. الله يحضر السلامة، الله يدير الشاول ديال الخير، الله يرحمه سعيد قد القبور، الله يدير الشاول. نتمناو غير ان باش تجبد الجثة على الاقل غير ديك الام يرتاح خاطرها شوية، يرتاح قلبها شوية. فتخيل معايا ان ولدك دخل غير يعوم، دخل يتبحر مات. مشاهدينا ومتابعينا، فالله يرحمه وسعيد قد القبور. انا لله وانا اليه راجعون. كنتمنى انكم تدعوا معاه بالرحمة والثواب، كنتمنى انكم تدعوا معاه يا ربي يجبدوا الجثة ديالو اليوم. يعني الا كان من الدعاء كنا نبارطاجيو، كنا ندعيو الاخوة اللي شاف هذا ال live هذا ندعيو غير معاه باش ان تجبد الجثة اليوم قبل غدا. كلشي كيقلب مشاهدينا، كلشي كيرتقب. يعني راه يعني كيف ما قلنا الزودياك داخله اعماق البحار كتقلب، يعني راه الزودياك راه داخله كتقلب حتى هي. يعني العائلة ديالو مساكن ما صابرينش، حتى هما راهم كيقلبوا. يعني انتم كما كتشوفوا، يعني حتى هو راه داخل كيقلب. مشاهدينا، العائلة كلشي كيقلب، كلشي كيقلب. السلام عليكم خويا اوساف، تحياتي اخويا العزيز. يعني كما كتشوفوا مع مشاهدينا الكرام، يعني انتم ماشي كما كتشوفوا مع مشاهدينا الكرام. امريكي باش عرفتي انت مات اخويا العزيز؟ تخيل معايا انه واحد 24 ساعة هو غارق في البحر اخويا، راه صعيب باش انا راه ماشي ساهل الاخوان، راه ماشي ساهل 24 ساعة الا كانت معجزه. يعني في هذه اللحظات يعني عناصر الدرك الملكي يعني كما قلنا باقي كيقلبوا على الجثة ديالهم، باش انه يعني كما قلنا ديال هاد ديال الدركي زميل ديالهم. يعني ماشي سهل ان زميل ديالك يغرق وسط البحر. مشاهدينا الكرام، ماشي سهل ان زميل ديالك يعني كما قلنا دخل غير يتبحر، داخل غير يعوم، حتى كتجي اخبار انه تقول لك بارك في راسكم راه صاحبكم مات، فالله يرحمه. يعني كما قلنا مشاهدينا الكرام، مباشرة من قلب جماعة المنصوريه، كلشي كيقلب مشاهدينا الكرام، كلشي كيرتقب، كلشي كيقلب. الناس ديال les jumelles جابوا الدرون، يعني كل الامكانيات يعني داروها وسخروها باش انهم يلقاو الجثة ديال هاد الدرك هذا. الله يصبر الام ديالو، الام ديالو ام ريان، الام ديالو اختها ما صابراش، الام ديالو مسكينه راه كتبكي، مسكينه منهاره. راه ما قدرناش نشدوا الام ديالو مسكينه، راه ما راه واحد الحالة يرثى لها مسكينه. تخيلوا معايا انها كتبكي وكتقول لك انا ولدي مشى، ولدي مشى، ولدي مشى. يعني راه الغطاس يعني كما قلنا فرقه الغطاسين حتى هي راه كتقلب، كلشي كيقلب. راه هادشي علاش كنقول لكم الاخوان حضروا وصلنا، ما نغامروش بارواح ديالنا. البحر راه كيديها العوامه الاخوان، راه ما يمكنش عندنا بنادم الاخوان، خصوصا البلاصة هذه، خصوصا الوقت هذا الوقت راه ماشي ديال العومان. راه كنقولوها وكنعاودوا، هذا الوقت هذا اللي حنا فيه دابا راه ماشي ديال العومان. مشاهدينا الكرام، كما كتسمعوا شي شفت غير فحنا كنتواجدوا بقلب جماعة المنصوريه، كلشي كيقلب. شوفوا معايا مشاهدينا الكرام، راه كلشي كيرتقب لحظة الارتقاب، الوقاية المدنيه، الدرك الملكي، كلشي كينتظر واش غادي يتلاح البحر، واش غيلوحوا البحر ولا لا، واش غيتلاح اليوم، واش غيتلاح دابا، واش غيتلاح دابا شويه. يعني كلشي في لحظة ارتقاب، لحظة ارتقاب مشاهدينا الكرام. فنتمناو ان يتم العثور عليه، نتمناو ان يتم العثور عليه. وسيدي الحال هذه لا خويا العزيز، هذه المحمدية خويا، من بين المنصوريه والمحمديه، بلاصة محسوبة على المنصوريه. انا باقي كيقلبوا مشاهدينا الكرام. يعني انتم كما كتشوفوا مشيت شفت هذا كلشي كيقلب لحظة ارتقاب. يعني نتمناو ان يتم العثور على الجثة ديالو في اقرب وقت ممكن. الى هنا مشاهدي قناة شعب، قناة شفت انا كتب القدر، على امل نلقاكم بعد قليل في مشهد اخر. شكرا.